بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. رانا متواجدين بجبال أطلس البليدي، وين راح يكون لنا إن شاء الله تثبيت اللافتة الاستعلامية بثاني أعلى قمة في الأطلس البليدي، قمة تمزقيدة. والحمد لله راهم حاضرين معنا خوتنا من عدة ولايات، من نعامة، سيدي بلعباس، عين الدفلة، الشلف، الجزائر العاصمة، البليدة، تيبازا خونا محمد، الشلف قلناها، فايكينغ، لاج خالد، بين الحدود تيبازيه وعين دفله، ما تنساش عين دفله، وعين دفله، عين دفله، عين تركي خويا. الله يعطيكم الصحة. وراح تكون الانطلاقة دروك اليوم تاريخ 12 ماي 2023. يعطيكم الصحة الشبيبة، تكلوا على ربي. هيا بسم الله. هي يا خوتي واحد المنظر، اللهم صل على الحبيب، ما شاء الله. شوف منا ما كانش والو، صار الموجه تاع الضباب. الله يبارك الغيام، الله يبارك ما شاء الله، اللهم صل على الحبيب، ربي يبارك. هم جماعة مع اللافتة راح يرصقوها ان شاء الله، ربي يبارك. آية شوف. الله يبارك. رانا في الأطلس البليدي في ثاني أعلى قمة فيه اللي هي تمزقيدة. يعطيكم الصحة. سيدي الماسو مصطفى عم يشوفوك في ال live، اش تقول لهم؟ شوف السلام عليكم. شوف رانا تلاقينا كاع، شوف عزيز حماني، راك في عمي حليم، عمي صديق، كل الدول العربية من يشوفوك والله غير كاع. السلام عليكم، السلام عليكم. شوف انا تلاقينا كاع مع الجماعة. شوف كاع les randonnées نقدم لكم منظمة وطنية لحماية محاربة التصحر وحماية البيئة. بصح ماكش تجيب لنا الشجر، النعامه، النعامه خاصها الشجر، نجيبوا لكم الشجر هكذا خاوتي. شوف راني مع حماني، الله يبارك، واسمو سبع ولايات راهم هنا، 7 ولايات. خويا عزيز او الفايكينغ دعموه مسكين في فيسبوك، دعموه ناس الغواط 03، هما خوتنا منا. الله يبارك، الله يبارك. خونا ملك زكي، خويا بن عباس، يحيى، ارواح، حماني، جماعة كاع الزينة، الله يحفظكم ان شاء الله. شوف من بن عباس، عين الصفراء، عين الدفله، الجزائر، الجي، زيرالدا، عين تركي، عين تركي، زيت مليانة. اي الصغار عطينا بالا، عطينا بالا. شوف عين الله زيرالدا، عمي بودوح، شوف عطينا بالا، خويا قدوالي صديق، عطينا بالا. هيا بسم الله، بسم الله، بسم الله. يلا دير تما فلوس، هاي الهضرة. صحيح. هاي بالا بالا بالا، انا ندير بالا، كلمة من الفلا. صحيح، ها هو التقاليد، هادو التقاليد. انا بسم الله رسول الله ولا محمدا. بالك بالك بالك، اضرب بالا بالا. هيا هيا بالا بالا، خلطها مليح، خلطها عزيز. عزيز يخدم الدالات ماسو ياك، بيضو مليح ولا لا؟ عزيز يضرب الدالات صاحبي، الله يبارك. ابا نقول يخدم. هايلك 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 خليفي، يخدم الدالات هذا، ما تزيدنيش والله. الله يبارك. ايه عزيز ماسو، عزيز حيد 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 عزيز، بسم الله بسم الله. الله يبارك، الله يبارك، الله يحفظكم. هيا بالا بالا، هيا الله يحفظكم. هيا بالا صغير، هيا بالا صغير، هيا يحيى، هيا يحيى، هيا يحيى. هيا بودوح، هيا عمي محمدية، بودوح بودوح بودوح. هيا هيا هيا. هاي عمرها. oui مزينو نهار اليوم. هذه pièce والله pièce مصطفى. هيا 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 مصطفى. هيا يا عمي حميد. روحي يا البالا. عندي وحده في الخضرة من احمد شحبي كيما جاك. هيا روح واه واه. شكون يدير انا اسمك؟ حماني حماني. حماني روح هي. احمد اللي رحت تحب الشبان. عمي احمد انا عمام رحت وصوتيتنا معليش. هيا message للناس اللي راها توسخ. شوف نعطيكم message. اليوم رحت الصباح كنا في الحوض خليتو الباربيكيو شاعله. ايوا واياكم واياكم ونقبضكم والله غير درت لكم PV. هاي وين راح؟ دوك يقلعوا ال PV يات. وين؟ في الحوض. خلاو الجمر شاعل. في الضايع خلاو الجمر شاعل. حرام عليك. تجي طريق المسكيته الناس راهي تطلع ترمي الزبل فين اخرى. دوك يقلعوا ال PV يات هم داروهم كاع منظمات. هاي والله. قلع ال PV والبروسي ما تقوليش غلط. ما كاش. ايوا صح نقبضكم واحد واحد بواحد ان شاء الله باذن الله. اي والله. ايوا ديروا لنا في وحده في خاطر حمي احمد شحمي. هيا هيا بسم الله. هيا صديق وحده اسمع صديق. bon نهاية الرحلة تثبيت اللافتة الإعلامية ولا الاستعلامية ولا التعريفية بالأطلس البوليدي ثاني أعلى قمة اللي هي تمزقيدة كما راكم تشوفوها وجه الفايكينغ. هذه هي خاوتي راهم الجماعة الله يحفظهم إن شاء الله. كما تشوفوا ربي يبارك. اسمع انا كنت نستناك تزمر يا اخي تسمع. القمه القادمة ان شاء الله ولاية معسكر، اعلى قمة في ولاية معسكر. تحية الجزائر، عاش الجبال، عاش القمم، عاش الرجال، المجد والخلود لشهدائنا الابرار. تحية الجزائر. رشته هذه كنا نشوفوها غير في الخليج السعودية. المهم ليك هذه الله يبارك. هذه قبل المعركة. المعركة تاع سيخه. before and after دوكا هذه دوكا وبعد كاع صورك. الله يبارك ما شاء الله. لا لا اسمع تاع المسجد هذا البال few minutes later. هذا سي مصطفى وجبنا البن من جهة البن. انا ما جبت البطاره نزق قبيلة تاع النعام ولا تاع هذه باينة تاع برا هذه. اي ناكلوا في البلاصة ولا في بالتفصيل خير. لصق الحصيرة باش كما قلت بالتفصيل خير. في انستغرام نقول لك انا بالتفصيل خير. صورتها بسم الله ما شاء الله بسم الله ما شاء الله. هذيك سبعة قول والله بالله شوف اعطيها على محمد. هذه اكله تقليدية تاع البليديين صح. واه واه يا خويا الله يعطيكم الصحة اللهم بارك خويا. هاي قاعدة شابه غير الفيديو عجبني كيفاش يسربي. لا باش اسكو كاين اللحم ولا ما كاينش اللحم قاعدة بالطبع خليفة طلطل جبتك الرشته خليفة قبل بالكيسان قال تقول لحم. لا ما شاء الله لا ما شاء الله. هذه تاعي هذه دير لي شي حميصه دي. قلت لك مصطفى بيض انا ما عندي. دير لي شي حميصه. ها كاينه يا خويا الله يعطيكم الصحة. حماني اعطيني حبابة يا خويا. روح روح معليش الله يكبر بكم. مرقه فرقه هي برا خلطها لا مليح بصحتك خويا. هذه رشته تاع البليديات بصحتك. ايوا لنا شوية حمص. الله يبارك يا هذه رشته جبناها. بعث لي شوف تما les assiettes سليم. هيا مصطفى السلام عليكم. حتى ارواح شاركني انت في اي والله بعد حتى اخر نقطة في الاطلس البوليدي اللي جاية في حنا نقولوا باليسترو، يلحق حتى الباليسترو، يلحق حتى الباليسترو حتى الواد يسر، يقول من الواجر الواد يسر. voilà راهم كاينين اربعة ولايات. الله يبارك. تبويره، المديه، البليده وعين الدفله. عين الدفله هم اربع ولايات اللي مشتركين في سلسلة الاطلس البوليدي اللي توجد اعلى قمة فيها في ولاية البليده كدي سيدي عبد القادر 1629 متر. ولاسباب امنية ما نجموش نوصلوا ليها، لذلك عندنا فسحة في ثاني اعلى قمة في الاطلس البوليدي اللي درنا لها اللافتة اليوم اللي هي قمة تمزقيده ولا كديه تمزقيده هكا يحبوا يسموها سكان المنطقة، اللي هي 1604 امتار. كل هذه المساحة مترحب بكم دائما. بارك الله فيك. يعطيك الصحة. دائما عندنا وقت اللي ضربت في راسكم مرحبا. بارك الله فيك. هذه هي ان شاء الله. ان شاء الله بارك الله فيك. انتم ثاني كرمتونا احسن تكريم، بارك الله فيكم. والله عليك كثر خيركم. مرحبا بك خويا. مليح مليح، الله يفتح عليكم ان شاء الله. هيا هيا سهلوا غير واحد الفاتحة، نقروا سورة الفاتحة تاع الرحمة على الشهداء 8 ماي. هاي والله.